اللي عمل الحسبة بتاعت الغاز لما غلى الغاز 3 جنيه، انا عاوزه بس يقنعني ان ازاي حسبها. يعني هو عمل الحسبة دي ازاي لما احنا كنا بنقول ان الغاز، الناس حولت العربيات بتاعتها غاز على اساس بتوفر، لان الغاز تقريبا كان بربع ثمن البنزين. يعني الاول كان الغاز بربع ثمن البنزين وموفر جدا، عشان كده الناس حولت عربياتها غاز عشان توفر. دلوقتي بقى تعالى حضرتك قول لي التوفير هيجي منين؟ يعني التوفير دلوقتي هيجي منين وازاي لما دلوقتي العربية بتمشي بتاخد كل لتر غاز قصاده تلت لتر بنزين؟ حلو كده، يبقى لتر الغاز ب10 جنيه وتلت لتر البنزين بحوالي 6 جنيه ونص. يبقى أصبح كده اللتر واقف عليا، متر الغاز بكده واقف عليا باستخدام البنزين معاها ب16 ونص. يبقى أنا كده وفرت كام؟ وفرت 2 جنيه 75. طيب تعالى بقى جنب السحب والأداء بتاع الموتور، هتلاقي السحب بتاع البنزين أحسن ويفوق العربية وممكن يديك أكيال أكتر. يبقى هو كده البنزين لما البنزين الصافي لما يديك أكيال أكتر، يبقى كده راحت ال 2 جنيه 75 بتوع التوفير. يبقى أنا كده البنزين أحسن لي، هتلاقي كل الناس هتهجم على البنزين. ولا هو اللي عمل موضوع الغاز دوت هو قاصد؟ يعني ممكن يكون قاصد عشان يخلي الناس تبعد عن الغاز شوية، وهو يوفر كمية الغاز دي يستخدمها في المنازل وفي المصانع. ما هو ده اللي انا بستنتجه. يعني ده اللي انا بستنتجه ان هو يكون عايز قاصد الكلام دوت، ان الناس تستغنى عن الغاز شوية وتستخدم بنزين بس في العربيات. فهو الفائض بتاع الغاز اللي هيفيد ده هيروح للمصانع وللمنازل، فكده يبقى هو بيفكر تفكير سليم. انما لو بيفكر اقتصاديا، انا مستاهل ده غلط. ازاي بقى؟ لان انت دلوقتي اقتصاديا البنزين بيكلفك اكتر. البنزين والسولار بيكلفوك اكتر وبتجيبهم من اخر الدنيا وبتنتج 50% وبتجيب 50% من بره بالعملة الصعبة. طب انت لما الناس تتحول كلها على البنزين، انت كده عملت ايه؟ انت كده غرمت نفسك زيادة وحملت على الاقتصاد زيادة. انما لما الناس كانت بتحاول بتتشجع وبتتحول عربياتها غاز، كانت بتوفر لك كمية كبيرة من البنزين. يعني العربيات اللي بتمشي بالغاز والبنزين بتاخد التلت او الربع بنزين والتلات ارباع غاز. فانت كده وفرت الكمية دي كلها من البنزين اللي هي التلات ارباع دي، وفرتها ووفرت الاستيراد اللي بتستورده من البنزين. لكن دلوقتي اصبح الفرق بسيط، فيقول لك لا، طب انا هوفر كام كده؟ هوفر 50 جنيه في الموضوع كله ولا 100 جنيه في التفويله؟ لا، ده انا فاول بنزين بالمره ورايح دماغي، بدل ما فاول غاز 5 مرات ب 700 جنيه، وهما وتفويله البنزين ب 950، يبقى كده فرق 250. وال 700 دول بحط عليهم مثلا بحوالي 100 جنيه 100 جنيه بنزين او 150 جنيه بنزين، يبقى الاقي في الاخر خالص التفويله بتاعت البنزين الفرق بينها وبين الاستهلاك المقابل ليها غاز وفرت 100 جنيه. يقول لك لا يا عم، انا اوفر 100 جنيه في اسبوع ولا في اسبوعين لو انا بروح شغلي وموظف. لا، بلاقي ال 100 جنيه ديت واخلي احافظ على الموتور بتاعي يفضل سليم والعربيه بتاعتي تبقى فايقه واشتغل بنزين صافي. يبقى انا كده وفرت الموتور ان هو ما يستهلكش بسرعه ويقعد عمر طويل، وفي نفس الوقت ان انا خليت العربيه بتاعتي فايقه عشان 100 جنيه ولا 200 جنيه اوفرها في الشهر كده. انما الاول لما كنت بوفر 1000 جنيه و1500 جنيه في الشهر، لا، كنت اشجع الغاز. مش مشكله الموتور لما يقعد سنتين ثلاثه واعمل له عمره، مش مشكله، بس هيكون وفر مبلغ كبير. لكن دلوقتي الموتور هيروح مني في داهيه وفي نفس الوقت التوفير 200 جنيه في الشهر. يعني في السنه مثلا 2000 جنيه ولا 2000 ونص. لا، الاول كنت بوفر بال 20000 في السنه. يبقى كده انا يا باشا خليني بنزين احسن. هتبص تلاقي الناس هجمت على البنزين، هتستهلك بنزين بكميات كبيره، هتوفر غاز
هتوفر الغاز اللي الناس مش هتستهلكه بتاع العربيات ده، بس هتحط قصاده بقى بنزين. انا اللي بيتكلف عليك اكتر، ما انت ما حد يفهمنا، انا اللي بيتكلف علينا اكتر، عشان احنا برضو بنفكر بصوت عالي مع بعض، عشان دي بلدنا وعايزين بلدنا تبقى احسن حاجة في الدنيا. اللي اوفر ليك البنزين ولا الغاز في الاستيراد لما بتستورد كده، او بتستورد وبتنتج جزء في مصر؟ انا اللي بيتكلف عليك غالي، وانا اللي محمل على الدولة. اللي محمل على الدولة ايه؟ البنزين ولا الغاز؟ طب لو البنزين بيكلف اكتر، الحركة بتاعت الغاز اللي انت عملتها بتاع السيارات اللي زودتها 3 جنيه مرة واحدة، دلوقتي هتتحول لكارثة. ان انا دلوقتي الناس انا دلوقتي عندي بنزين وغاز في عربيتي، ممكن احط الاتنين، لما احسبها والاقي البنزين احسن لي، هخلي الغاز زي ما هو راكب، بس هحط بنزين وامشي على بنزين على طول، واخلي الغاز في العربية برضو زي ما هو لما اعوز. ليه؟ ما الغاز ما بيوفرليش حاجة كده، بيوفر لي حاجات بسيطة. ما انت كده قربت الفجوة اللي كانت بينهم، الفجوة الكبيرة اللي كانت بينهم، اللي كانت بتشجع الناس ان هم يحطوا غاز، راحت خلاص، بقت توفير ملاليم في اليوم. لا بقى، يبقى انا بدل ما اوفر مليمين وفي الاخر احط موتور بالشيء الفلاني ب50 60 الف جنيه غير موتور بعد سنتين، لا ده انا كده مش عايز انا ال200 جنيه ولا ال100 جنيه اللي اوفرها في الشهر، واروح احط بنزين صافي 92 اللي هو المتوسط، يخلي عربيتي فايقه و100 100، ومش عايز ال200 جنيه اللي اوفرها. طيب عد بقى العربيات اللي هتشتغل بنزين صافي، وشوف النتيجه هتبقى عامله ازاي. النتيجه هتبقى عامله ازاي؟ هتلاقي نفسك انت مطلوب منك بنزين كتير، مطلوب منك كميه بنزين كبيره جدا. كميه البنزين دي انت هتحط دولارات قصادها، لان انت بتشتري 50% من بره بالعمله الصعبه. طيب كده انت حملت على البنزين، انت الحركه بتاعت ال3 جنيه بتاعت الغاز دي حملت على البنزين، لان انا الفرق كده بقى ما يستاهلش ان انا اغامر بالموتور بتاعي. لا انا كده حافظ على موتوري واستخدم بنزين، والعربيه تطلع في المطالع زي الصاروخ. انا اللي كان جابرني على الغاز ومستحمل قرفه في الاداء بتاع الموتور، ان انا كان في فرق جامد في الشهر، توفر 1000 و1000 ونص و2000، وفي ناس اللي شغاله اوبر وشغاله تاكسي بتوفر بال3 4000 في الشهر. انما لما الاقي نفسي انا هوفر كل الحكايه 200 جنيه ولا حاجه في الشهر ولا 300 جنيه، لا يا باشا، انا اقول لك لا، انا حافظ على الموتور بتاعي. هو نسبه وتناسب، انت كده علت غاز السياره 43% وغليت البنزين 12%، يبقى قربتهم من بعض. ده في اول ما الغاز ده ما نزل كان الغاز بربع تمن البنزين، دلوقتي عدى النص التمن بتاع البنزين، وقرب من تمن البنزين، يعني خطوه كمان وتبص تلاقيه فاضل حاجات بسيطه بينه وبين البنزين. بعدين انت غليت 95 بتاع الاغنياء 2 جنيه، وغليت بتاع الفقراء 2 جنيه برضه، يعني نسبه وتناسب. هتلاقي النسبه بتاعت ال 95 11% ولا حاجه، ولا 10% كمان، والبنزين ال 92 12 13%. يعني النسبه بتاعت ال 95 اقل من البنزين ال 92 وال 80 والسولر. مش عارف ازاي، يعني انت بتاع الاغنياء رفعته نسبه بسيطه، بتاع الفقراء رفعته نسبه كبيره، والغاز بتاع الفقراء خالص رفعته 43%. فانا مش فاهم والله العظيم، انا بضحك، همي بكي وهمي يضحك. يعني انا عمال اقول تحيا مصر واحنا مع البلد، واحنا عايزين البلد دي تبقى 100 100 ومبسوطين، بس فعلا في حاجات يعني غريبه حسابيا واقتصاديا مش عارفين نجيبها ازاي. والله بجد نتناقش مع بعض، اعتبرونا ان احنا ناس مجانين وانتوا عاقلين، حد يطلع يشرح لنا، عشان احنا برضو لما نقول تحيا مصر ونقف مع بلدنا ونتكلم في الاعلام ونقول فيديوهات ونقول تحيا مصر، نبقى بنقولها واحنا مقتنعين. احنا عاوزين نقتنع بالتعديلات ماشيه ازاي، عشان انا اعرف اشرحها للناس في الفيديو، اشرح لهم اقول لهم يا ناس الامر حصل كذا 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 كذا، والتعديل ده او الزياده دي لازم عشان احنا نسد الاقتصاد بتاع بلدنا. بس لازم نسد الاقتصاد بتاع بلدنا بالحسبه تكون سهله، الحسبه تكون سهله ومفهومه. هقول له انا زودت ده كام في المية ليه وده كام في المية ليه.